عليكم، ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. فيديو جديد النهارده هنعمل كبده العصافيري او كبده عربيات الشارع. طبعا بيبقى طعمها جميل جدا، وهقول لكم سر اللي بيخلي كبده العربيات مهما تعملي الكبده في البيت ما بتطلعش زي بتاعه بره. السر في ان مفيش مكونات كتيره بيحطوها. احنا في البيت بنحط توابل وبنحط بصل وبنحط ممكن في ناس تحط طماطم، فكل الحاجات دي بتضيع طعم الكبده، ما بتطلعش زي طعم بره. وطبعا السر المهم جدا ان هما لازم بيشطشطوها. يعني انت عشان تطلعيها زي بره بالظبط. انا هنا عندي فلفل رومي، الفلفل الرومي دوت بيبقى بارد طبعا علشان انا عاملاه في البيت عشان اطفالنا، عشان لو حد ما بيحب الشطه الكلام ده كله. لكن انت لو عايزاها تطلع زي بتاعه بره بالظبط، كل الفلفل اللي متقطع رومي دوت تخليه من الفلفل الشطه دوت، وهتديكي نفس النتيجه. اقول لكم على المكونات دلوقتي. عندي هنا نص كيلو كبدة عصافيري او متقطعة صغير جدا. عندي حوالي 3 حبات فلفل رومي كبار مقطعاهم رفيع بالشكل دوت، ومعايا برضو قرنين شطة زي ما احنا شايفين كده. هحطهم برضو، هقطعهم دلوقتي واحطهم، دول اختياري. لو عايزة الاكل ما يبقاش شطة خالص استغني عنهم. وهحتاج الزيت، وهحتاج توم. هنا حوالي 10 فصوص توم، هي بتحتاج توم كتير. ما بتحطش عليها بصل يا جماعة، لو انتوا عايزين تحطوا بصل دي برضو حاجة ترجع لكم. هنا التوم دوت انا هفرمه. هروح دلوقتي على البوتاجاز علشان نمشي خطوة خطوة مع بعض. طبعا الملح ما تنسوش الملح. حطيت الطاسة على النار زي ما احنا شايفين. هحط فيها دلوقتي شوية زيت صغيرين. انزل دلوقتي بالكبدة على طول. هقلبها دلوقتي كده زي ما احنا شايفين، هي كانت مجمدة شوية. احط دلوقتي الثوم. فرمت الثوم ودلوقتي انزل بيه. ريحتها جميلة جدا. احط دلوقتي الفلفل. واقطع الفلفل الشطة عليه. واحط دلوقتي الملح. وبكده تكون الكبدة استوت. انزلها بقى من على النار وهي بكده تكون خلاص جاهزة.
وطبعا بنقدمها في العيش الفينو مع سلطة الطحينة والمخلل، بتبقى ما بتفرقش اي حاجة عن كبدة العربيات. اتمنى فيديو النهاردة يكون عجبكم، واشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد. سلام عليكم.